بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زدان ودرس جديد في كورس ICDL الإصدار السادس. ورجعت لكم تاني عشان نكمل في كورس ICDL الإصدار السادس، وتحديدا مديول الوورد. كنت شرحت قبل كده 5 دروس، والنهارده هيكون الدرس رقم 6. كنا خلصنا قبل كده على ريبون هوم، ودخلنا في ريبون انسيرت، واتكلمنا فيها على ازاي تعمل انسيرت للتيبل، وازاي تعمل انسيرت ل بيكتشرز، وازاي تعمل انسيرت لايكويشن والحاجات دي كلها. النهارده ان شاء الله هنكمل على ريبون انسيرت، وهنتكلم على كام جزئيه كده بسيطه فيها. انا عندي كده على سبيل المثال ده بحث بيتكلم عن الحرب العالميه الثانيه. طبعا هو بحث اي كلام، مش جاهز او منسق، يعني واخده من ويكيبيديا. تعالوا كده في البحث ده نطبق شويه الحاجات اللي فاضله عندنا في ريبون انسيرت، اللي هي المفروض مطلوب مننا ان احنا نعرفها. لو جيت كده بصيت في ريبون انسيرت هتلاقي كده على الشمال في حاجه اسمها كفر بيج، وفي بلانك بيج، وفي بيج بريك. التلاته دول مهمين جدا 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 وانت بتكتب بحث. ليه بقى؟ انا دلوقتي كتبت البحث بتاعي، ويا جماعه مهم جدا وانا بكتب البحث بتاعي اكتبه كله الاول واخلصه وانسقه واظبطه، وبعد كده في الاخر اعمل له كفر بيج. كفر بيج اللي هي الصفحه الاولانيه كده اللي في الاول، اللي بيكون فيها اسمك واسم البحث والدكتور اللي انت مقدم له البحث والكلام ده كله. ما بعملش الكفر بيج الاول، لا، انا بكتب البحث بتاعه كله الاول واخلصه، وبعد كده في الاخر بعمل الكفر بيج في اول البحث بتاعي. طيب انا خلصت بحثي تمام، نسقته جاهز وزي الفل، عايز اعمل له كفر بيج. باجي على انسيرت وكفر بيج، مجرد ما ادوس عليها كده بيظهر لي كل الكفر بيجز اللي موجوده عندي. ممكن اختار منهم اي واحد انا عايزه وعاجبني، وممكن كمان ادخل على موقع اوفيس.com، وهنا هيجيب لي كمان كفرات اكتر لو انا محتاج حاجات اكتر يعني. تعالوا على سبيل المثال ونقول مثلا الكفر ده عاجبني، خلينا في ده عاجبني، هختاره كده. مجرد ما بدوس عليه هو لوحده اوتوماتيك بينزله اول صفحه في البحث بتاعي. شوف البحث، انا كنت واقف هنا وما كانش في صفحات قبل منه، فلما عملت انسيرت كفر بيج جاب لي الكفر بتاعي وحطه لي في الاول. طبعا بعد كده بكتب هنا اسم البحث بتاعي، وطبعا الدكتور والكلام ده كله هنا في الكفر بيج. دي اهميه الكفر بيج. طيب هلاقي عندي برضو في انسيرت هنا بيجز، هلاقي حاجه اسمها بلانك بيج. مهمتها دي بقى يا جماعه ايه؟ تعالى اوريك مهمتها ايه. وليكن البحث اللي قدامك ده كده مثلا على سبيل المثال فيه 8 صفحات. انا مثلا جيت بعد الصفحه الثانيه دي كده وكتبت كلام هنا ومش عارف ايه، وجيت هنا كده بعد الكلام ده عايز اضيف كلام كتير تاني بين ده وبين ده، بين الفقرتين دول في كلام كتير هضيفه، بس مش عايز اكتبه هنا لسه وانزل انتر والكلام ده كله. عايز اضيف صفحه فاضيه اكتب فيها اللي انا عايزه. فحاجه كده في اخر مكان انا عايز اضيف بعده، وهقف عليه كده واقول له انسيرت، واجي هنا على بلانك بيج ادوس عليها كده، هيجيب لي صفحه فاضيه اهي. شوف دي وقفت لحد فين؟ هنا اهي خلصت هنا، بعدها راح عامل لي صفحه فاضيه كامله اهو، اقدر اضيف فيها اللي انا عايزه. تمام. والكلام او الفقرات اللي كانت موجوده بعد الفقره اللي فاتت نزلها لي في صفحه بعد كده خالص لوحدها اهو، بدايه من صفحه جديده او بدأ بيها صفحه جديده. عندي كمان هنا يا جماعه في قائمه انسيرت عندي حاجه اسمها بيج بريك، ودي مهمه جدا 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 عندي للناس اللي بيكتبوا ابحاث. لو انت مثلا عندك بحث مكون من كذا صفحه، وجيت كده بعد صفحه منهم في اخر فقره فيهم عايز تضيف كلام جديد او فقره جديده، لو جيت ضفت كلام بعد الفقره دي ودوست انتر وضفت فقرات وكلام، هتلاقي كل الصفحات اللي بعد كده اتأثرت. هتلاقي فيها مثلا العناوين بدل ما كانت في اول الصفحه بقت نزلت سطرين ثلاثه وهكذا. هتلاقي في كلام دخل في صفحتين مع بعض، او في كلام بدل ما كان في اخر صفحه بقى في اول صفحه جديده، واتغير. يعني الوضع اتغير دلوقتي ليه؟ لان احنا ضفنا فقرات في صفحات قبل كده. تعالوا مثلا على سبيل المثال نشوف بس كده قدامي في الدوكيمنت اللي موجوده قدامي. انا عندي اهو دي الصفحه رقم 2 او رقم 3 بتنتهي بالبراجراف ده، والصفحه رقم 4 بتبدا بالعنوان اللي هو 1939. ده عنوان وبيتكلم على الاحداث اللي حصلت في 1939 وهكذا. تعال نشوف صفحه رقم 5 نفس الكلام فيها عنوان 1944. فانا عندي الصفحات عامل لها عنوان في اول الصفحه وهكذا. تمام. لو جيت انا بقى هنا على الصفحه دي اللي هي رقم 3 وافتكرت مثلا ان في باراجراف عايز اكتبه او في كلام زياده عايز اضيفه، او مثلا جيت حبيت اغير حجم الخط بتاع الباراجراف ده، تعالوا نغير حجم الخط بس كده. شوفوا كده، لو جيت هنا هوم وزودت حجم الخط ده شويه كده، بص كده، شوف كده الصفحه اللي بعدها حصل ايه. العنوان ده بدل ما كان هنا فوق في الاول اتأثر ونزل تحت هو كمان واتغير مكانه. تعالوا نشوف الصفحه اللي بعدها 1944، بدل ما كان هنا نزل تحت هو كمان واتغير مكانه. ليه؟ عشان انا عملت تغيير في احدى الصفحات فوق، فبالتالي التغيير ده اثر على بقيه العناوين وبقيه الصفحات اللي تحت. تمام.
تعالوا نرجع تاني نرجع اللي احنا عملناه ده تاني. طيب ده بس مجرد تغيير في الخط، في حجم الخط. فما بالك بقى لو جيت كده مثلا بعديه وضفت باراجراف جديد، اي كلام كده دلوقتي مثلا، اي كلام كاني بضيف باراجراف جديد. تعال نشوف اللي هيحصل. بص كده نفس الكلام، العنوان ده كان فوق هنا، لما ضفت كلام فوق او ضفت باراجراف جديد اتأثر، وبالتالي هتلاقي كل الصفحات معايا اتأثرت في البحث بتاعي لمجرد ان انا عملت اي تغيير في صفحة في الصفحات اللي قبل كده، في صفحة فوق. يعني كل ما بعمل تغيير في صفحة اللي وراها كله بيتأثر. طيب احل المشكلة دي ازاي؟ تعال نمسح الكلام ده كله. انا واقف هنا مثلا عند الباراجراف ده اللي عايز اضيف بعد منه كلام تاني، بمسح اي مساحة فاضية او مسافة فاضية كنت سايبها بين الباراجراف ده وبين الصفحة اللي بعده. تعالوا كده نمسحها كلها اهو لحد هنا كده، وبزرار ديليت اللي في الكيبورد واعمل لها ديليت. تمام. وباجي اقف على اخر الباراجراف بتاعي اللي انا عايز اضيف بعد منه، وبروح هنا على انسيرت واعمل حاجه اسمها بيج بريك. تمام. واجي هنا امسح المساحه دي الفاضيه دي كده بزرار باك سبيس عشان اخلي العنوان ده يبقى في اول الصفحه بالظبط. كده انا عملت بيج بريك بين الصفحه دي والصفحه اللي بعدها، عملت حاجز بينهم، بين هنا وبين هنا. وبالتالي انا لو نزلت كده سطر انتر وكتبت اي باراجراف او اي كلام، بص بقى دلوقتي ايه اللي هيحصل. ده ما تاثرش، ما اتغيرش، رغم ان انا عمال ازود كلام فوق واغير حاجات فوق، بس ده ما تاثرش لان انا عامل حاجه اسمها بيج بريك. بيج بريك بتمنع ان اللي فوق ده يجي ياثر على تحت منه ويغير مكانه والكلام ده كله. طب تعالوا نغير حجم الخط اللي احنا غيرناه من شويه ونشوف ايه اللي هيحصل. نفس الكلام ما اتغيرش اهو، لما غيرت حجم الخط فوق اللي تحت ما اتاثرش. تعال نشوف الصفحه اللي بعدها، هي كمان ما اتاثرتش، واللي بعدها نفس الكلام ما اتاثرتش. فدي يا جماعه ميزه البيج بريك. طبعا عشان اظهرها واظهر هل عندي بيج بريك موجوده ولا لا، باجي هنا على هوم وبظهر علامات اللي هي اللي انا قلنا عليها قبل كده، اللي هي علامات الماركس بتاعت الباراجراف اللي بنظهرها عشان نعرف اذا كان في اي تاثيرات ضفتها على الباراجراف بتاعي ولا لا. بدوس عليها كده، بص كده هتلاقي هنا مكتوب لي ايه، بيج بريك. طبعا العلامات دي بتبقى موجوده معايا في البريفيو بتاعي او العرض بتاعي، ولكن في حاله الطباعه ما بتظهرش معايا. طيب انا ضفت بيج بريك هنا بين الصفحه دي والصفحه دي وخلاص مش عاجبني وعايز اشيله، او ضفته بالغلط وعايز اشيله، اعمل ايه؟ باجي كده على البيج بريك ده كده، اقف على اخره وادوس على زرار باك سبيس اللي فوق زرار انتر في الكيبورد. انا كده شلت البيج بريك. لو عملت اي تاثير هنا فوق اهو هتلاقي اللي تحت منه بيتاثر عادي جدا. تمام. يبقى كده عرفنا ازاي نلغي البيج بريك. تعالوا نشيل كل الكلام ده وتعالوا نخفي العلامات دي تاني. تعالوا نكمل في ريبون انسيرت. وعندي في ريبون انسيرت في حاجه اسمها شيبس، لو دوست عليها كده دي اشكال. لو عايز مثلا اضيف شكل زي دايره مثلا او حاجه اهو، وممكن اغير اجي على فورمات واغير اللون اللي جواها، بدل ما هو ازرق اخليه لون تاني اصفر، واغير كمان الخط الخارجي اخليه مثلا احمر، وهكذا اقدر اتحكم فيها كلها. وممكن كمان اكتب جواها اي كلام لو انا عايز اكتب كلام مثلا اهو، بس طبعا الكلام باين باللون الابيض. ممكن كده اجي عليه واجي هنا على تكست فيل واخليه لون اسود كده مثلا اهو. تمام. في برضو هنا عندي في انسيرت هتلاقي اشكال كتيره جدا بقى، لو انت محتاج شكل منهم كشكل توضيحي في البحث بتاعك ممكن تختاره. في عندي هنا برضو اللي احنا يهمنا قوي اللي هو التشارت. تعالوا نمسح بس ده دلوقتي مش عايزينه. بقف عليه كده بحدده وبزرار ديليت في الكيبورد بدوس ديليت. عندنا بعد كده الشارت او الرسومات البيانيه. لو انت مثلا عندك في البحث بتاعك محتاج تحط رسومات بيانيه توضح نسبه وتناسب بين حاجتين او تقارن بين حاجات معينه يعني، فبتيجي هنا على انسيرت والشارت. بعد كده بيظهر لك انواع الرسومات البيانيه اللي موجوده عندك. في النوع اللي هو الكولوم اللي هو الاعمده اللي هو ده، وفي النوع اللي هو اللاين اللي هو لو جيت تدوس عليه كده هتلاقي الخطوط اللي هو يعني يديك خط كده وتاثير الخط ده زاد امتى وقل امتى والكلام ده كله. عندك اشكال كتيره، والباي اللي هي الدايره، واشكال كتيره زي ما انت شايف كده. ممكن يجي لك سؤال في الامتحان يقول لك اعمل لي انسيرت شارت معين اللي هو نوعه مثلا باي، هتيجي هنا على الشارت اللي هو نوعه باي وتعمل له انسيرت. طيب تعال نعمل انسيرت لشارت من نوع كولوم وهقول له اوكي. بص كده مجرد ما بعمل انسيرت لشارت من نوع كولوم بيفتح لي كده صفحه اكسل على جنب كده صغيره كده اهو، فيها البيانات بتاعه الشارت ده.
لو لاحظت ان التشارت ده او الرسم البياني ده هتلاقي كده في تحت هنا مكتوب كلام، والعامده دي كمان ليها الوان، والالوان دي مكتوب لها كلام تحت. ده مثلا شارت توضيحي لحاجه معينه. فانت ممكن تستخدم الشارت ده مثلا لو انت بتقارن بين طلبه، مثلا طلبه عندك في الفصل وفي مواد معينه. تعال نقول مثلا ده واحد اسمه طارق، احمد، ساره، نورهان، تمام. وتعال نفترض ان دي درجاتهم في الماس، ودي عربي، دي انجليش. تعال نفترض ان دول عندي طلبه، طارق واحمد وساره ونورهان، ودي درجاتهم في المواد دي. طارق مثلا جايب اعلى درجه عنده كان جايبها في الماس، عشان الماس لونه ازرق، فاعلى درجه كان جايبها طارق في الماس. لكن مين اعلى واحد فيهم كلهم جايب درجه في الماس؟ هتلاقيها نورهان، لان نورهان باين ان هي ايه، العمود الازرق ده اعلى من اي حد تاني. فدي مقارنه بين كذا حد، ممكن تعملها بقى انت باشكال تانية وتوضيحات تانية. طيب تعالوا مثلا نفترض ان احنا مش عايزين المقارنه بالطلاب، يعني مثلا طارق واحمد وساره ونورهان، لا انا عايز المقارنه بالمواد. يعني يحط لي هنا المواد، الرياضيات وماده اللغه العربيه وماده اللغه الانجليزيه، وقارني بين كل الطلاب، مين اكتر واحد جايب درجه في اللغه العربيه، مين اكتر واحد جايب درجه في الرياضيات، وهكذا. نعملها ازاي؟ بقفل ده كده، هتيجي كده على التشارت بتاعك، كليك يمين وتختار حاجه اسمها اديت داتا، تدوس عليها كده، هتلاقي فتح لك ملف الاكسل اللي فيه الداتا بتاعتك. تمام. هتلاقي هنا الاختيار ده اللي هو سويتش رو وكولوم ظهر بقى واضح كده قدامك، ما كانش ظاهر من شويه، دلوقتي بقى ظاهر. لما هتدوس عليه كده، بص كده دلوقتي اللي حصل، عكسهم لك. بدل ما كان تحت هنا كده كان المقارنه كان بكل طالب لوحده والمواد بتاعته معاه، لا دلوقتي بقى خلى لك المقارنه بالمواد، الماده، وشوف كده مين اللي جايب درجات فيها اكتر زي ما انت شايف كده. كمان لو دخلت على كليك يمين اديت داتا، انت ممكن كمان تغير الداتا بتاعتك. يعني مثلا لو كان في داتا انت مدخلها غلط ممكن تعدلها وتصححها. تمام. في كمان عندي اختيار مهم جدا اسمه سيلكت داتا، لو جيت دوست عليه كده مثلا على سبيل المثال، انا ظاهر لي هنا اهو، انا ظاهر لي المواد الرياضيات والعربي والانجليش، وظاهر لي الطلبه بتوعي طارق واحمد وساره ونورهان. انا مثلا عايز درجه ساره ما تظهرش عندي رغم انها موجوده في الجدول، بس مش عايز تظهر في المقارنه. هاجي كده على الاختيار اللي قلنا عليه سيلكت داتا وادوس عليه، هيظهر لي هنا الحاجات اللي بتظهر لي، الداتا اللي المفروض هتتقارن معايا سواء كان الطلاب او المواد. هختار الحاجه اللي انا مش عايز تظهر، زي ساره مثلا مش عايز تظهر، وهقول له اوكي. بص كده المقارنه دلوقتي بقت من غير ساره، بقت المقارنه في المواد، وبقت بين احمد وطارق ونورهان، رغم ان ساره موجود بياناتها في الجدول ولكنها مش ظاهره معايا في المقارنه. تمام. كده كان موضوع الانسيرت بتاع التشارت. طبعا هنتكلم عليه بتعمق كبير جدا في الاكسل، لان اهميته الكبيره بتبان اكتر في الاكسل، مش بتبان في الوورد، او مش بتحتاجه كتير في الوورد يعني. نرجع تاني لقائمة insert أو ribbon insert، هتلاقي عندك هنا ممكن insert comment أو insert header وfooter وpage number. طيب header وfooter وpage number دي حاجة مهمة جدا جدا جدا، ولازم يجي عليها سؤال في الامتحان. ايه هو الهيدر وايه هو الفوتر؟ بيتلاحظ كده دايما في بعض الابحاث النظيفه شويه، تلاقي اللي عامل البحث ده كده فوق هنا مثلا كاتب لك اسم البحث، تمام، وتحت هنا كده ارقام الصفحات او ارقام السكشن او اسم السكشن اللي موجود في اللي فيه الورقه دي مثلا، فبيبقى في تنسيق شويه. فانت هيدر وفوتر وبيج نمبر دي حاجات بتظهر لك فوق وتحت الصفحه. الهيدر ده الجزء اللي فوق ده، الجزء اللي هنا ده اللي ممكن تكتب فيه اي حاجه زي مثلا كلمه معينه، اسم البحث، الكلام ده كله. والفوتر الجزء اللي تحت هو ده. والبيج نمبر انت ممكن تعمل انسيرت لارقام الصفحات بس. تعالوا نشوف كده على سبيل المثال، عايز البحث بتاعي ده مثلا اخليه مترقم ارقام صفحات، هاجي هنا على انسيرت وبيج نمبر ادوس عليها، وهختار فين مكان الترقيم بالظبط. انا عايزه فوق في الصفحه من فوق، ولا عايزه تحت، ولا عايزه في هوامش الصفحه على اليمين وعلى الشمال، ولا في اي حته في الصفحه بتاعتي. لا انا هختاره البيج نمبر يكون تحت. هيجي كده يقول لي فين تحت بالظبط، عايز تحت على الشمال، تحت في النص، تحت على اليمين، ولا ايه بالظبط؟ اقول له يا سيدي خلولي تحت على الشمال. بص كده هتلاقيه رقم لي الصفحات اهو، 1 2 3، وهتلاقيه الكفر بيج ما خدتش رقم. شايف دي الكفر بيج اهي ما خدتش رقم، لان هو عارفها ان دي كفر بيج ما تتحسبش في الصفحات بتاعتي وفي الترقيم بتاعي. طيب عايز ارجع اعدل في البيج نمبر ده تاني،
مجرد ما بدوس عليه كده مرتين ورا بعض بلاقيني دخلت على الفوتر اللي هو الجزء اللي تحت في الصفحه اللي اقدر اعدل فيه البيج نمبر. طيب عايز اطلع منه بدوس على كلوز هيدر اند فوتر، الاختيار ده تمام كده. طيب انا يا سيدي ضفت ارقام الصفحات، عايز دلوقتي اضيف كمان حاجه تحت هنا، مثلا اسم الملف او اسم البحث. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. هندخل هنا على انسيرت وهاجي هنا على فوتر وهختار انا عايز اضيف بانهي شكل بالظبط، شكل اللي فيه 3 اعمده كده في الفوتر ولا عمود واحد بس ولا ايه بالظبط. هقول له يا سيدي تعالى ضيف الشكل ده تمام. وهاجي هنا اكتب اي كلمه وليكن مثلا طارق زيدان تمام. خلصت كتبتها هاجي هنا على كلوز هيدر اند فوتر. بص كده هلاقيها اتطبقت في كل الصفحات، طبعا غير الكفر لا، هلاقيها في كل الصفحات اتطبقت اهي اهي اهي. ممكن كمان اكتب كلام تاني جنبها هنا وهنا. لو عايز اغير في الكلام ده بعمل ايه؟ بدوس عليه كده مرتين اهو ورا بعض هتلاقيني دخلت على الفوتر وبغير في اللي انا عايزه. طب انا عايز اضيف حاجه مش انا اللي اكتبها بايديا، مثلا عايز اضيف حقل من الحقول اللي موجوده في الوورد نفسه. اعمل ايه؟ هاجي هنا على ديزاين وانا واقف في الفوتر بتاعي وهلاقي عندي اختيارات كتيره جدا هنا كده. في حاجه اسمها ديت اند تايم، ممكن اضيف الوقت والتاريخ بتاع الوقت اللي انا بعمل فيه البحث بتاعي زي دلوقتي، واختار من هنا الفورمات بتاع الديت اند تايم. لو عايز مثلا فورمات للتاريخ معين اختار الفورمات بتاع التاريخ اهو مثلا وليكن ده، اقول له اوكي. طبعا خلي بالك الفورمات التاريخ عندي امريكي اللي هو بيبقى الشهر الاول بعد كده التاريخ اليوم يعني، فمش مشكله. لو دوست اوكي كده كده هو ضاف لي التاريخ، شايفين ضافه في كل الصفحات. ممكن مثلا على المكان ده كده مثلا اضيف حاجه تانية، اجي هنا مثلا ادوس على دوكيمنت انفو واقول له مثلا فايل نيم، ضيف لي يا سيدي هنا الفايل نيم بتاع الفايل بتاعي ده، ضيفه لي تحت هنا في الفوتر. بص كده اسم الفايل بتاعي ايه؟ هو الحرب العالميه الثانيه، ضافه لي فعلا اهو. خلصت تعديل في الفوتر بدوس كلوز. ده كده الفوتر. يبقى تلاقي الفوتر ده كلام بكتبه تحت في الصفحات وبيجي على كل الصفحات بتاعت البحث بتاعي اهو زي ما انت شايف كده هنا اهو لحد اخر صفحه هتلاقيه موجود معاك. ولو ضفت صفحه جديده هتلاقيها برضو نازل فيها الفوتر ده معايا. طيب تعالوا نرجع كده تاني ونعدل بقى في الهيدر. الهيدر بقى اللي هو السطر اللي بيبقى فوق هنا، الكلام اللي بيبقى مكتوب هنا فوق ده بعدله ازاي؟ باجي برضو نفس الكلام انسيرت وهيدر وبختار انا عايز اعمل هيدر انهي شكل بالظبط، الشكل اللي هو فيه كولوم واحد او عمود واحد 3 اعمده او ايه بالظبط انا عايز اضيفه. تعالوا نضيف مثلا الشكل ده كده، انا هضيف هيدر بالشكل ده. طيب هكتب هنا في الهيدر ده مثلا عنوان معين. تعالوا نشوف هنا مثلا هنكتب مثلا هنا مقدمه، الحرب العالميه. انا بعمل بحث عن الحرب العالميه الثانيه وعايز اكتب عنوان كده فوق في هيدر في كل الصفحات بتاعتي عن ان البحث ده او الصفحات اللي انت قدامك دي كده بتتكلم عن مقدمه الحرب العالميه الثانيه تمام. حاجه كده في اول صفحه هلاقي مكتوب لي فعلا مقدمه الحرب العالميه وهنا هلاقي مكتوب مقدمه الحرب العالميه. تمام هنكتفي لحد كده النهارده يا جماعه ونكمل الباقي ان شاء الله في الدروس اللي جايه عشان ما اطولش عليكم مده الفيديو. وبكده يكون درس النهارده انتهى. ما تنساش تعمل اشتراك للقناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وكمان تعمل لايك وشير للفيديو ده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.